في الوقت اللي العالم كله فاكر ان المغرب بيبني مجرد ملاعب علشان يبهر الفيفا في ملف كاس العالم، الحقيقة كانت اكبر من كده بكتير. المغرب ما كانش بيبني مجرد جدران ومدرجات، ده كان بيجهز لتحفة معمارية خفية لشيء اعظم واضخم بكتير. والدليل الحي على الكلام ده هو اللي بيحصل حاليا في ملعب الحسن الثاني الكبير. كلنا شفنا الكونسبت الاولي والتصميم ثلاثي الابعاد والمدرجات الاسطورية، لكن فجأة الخطط اتغيرت في الكواليس. ما نقدرش نقول ان الملعب اتقلب رأسا على عقب، لان السعة المرعبة والغلاف الخارجي الايقوني لسه زي ما هم، لكن التعديلات اللي حصلت نقلت الملعب في حتة تانية خالص. من شاشات 360 درجة بتلف الملعب كله لتقليل المداخل على الارضية علشان الانسيابية، وصولا لاعادة هيكلة المدرجات الكثيفة اللي كانت بتوصل ل7 مستويات فوق بعض، وتعديل المدرجين الشمالي والجنوبي اللي كان مخطط يكون فيهم مدرج عملاق. التغيرات دي مش مجرد تعديلات عادية، دي اعادة صياغة للمستقبل. في فيديو النهاردة هنغوص في بعض التفاصيل والتصميم الجديد، هنشوف اخر تطورات الاعمال الجارية على ارض الواقع، وهنكتشف لاول مرة عن تفاصيل التشطيبات الدقيقة اللي بدأت تظهر للنور. جهزوا نفسكم ويلا بينا. من التعديلات الجوهرية اللي تمت في تصميم ملعب الحسن الثاني من الداخل، بداية مع السقف في التصميم القديم واللي كان شكله انسيابي من الأسفل ومصنوع من ألواح الألمنيوم، أما الشكل الجديد واللي واخد الشكل الشرب كموج البحر. في التصميم القديم ما كناش نقدر نجزم إزاي هيتم تصريف المياه الخاصة بالأمطار، ولكن مع التصميم الجديد الموضوع بقى أسهل ومتوقع بشكل كبير، بالإضافة كمان لإضافة الشاشات ال 360 درجة واللي فيها شبه كبير من الشاشات الخاصة بملعب صوفي واللي هنشوف فيه مباريات كأس العالم الشهر القادم. وفي الحقيقة كان عندنا توقع كبير انه يتم اضافة الشاشات ال 360 درجة هنا، بما انه تم عملها في الايقونة المعمارية ملعب الامير مولاي عبد الله فخر الصناعة المغربية، فما فيش شك انه يتم استخدامها ايضا في ملعب الحسن الثاني. بالاضافة كمان للتعديلات الجوهرية اللي تمت على المدرجات الخرسانية باعادة صياغتها سواء في الترتيب او الحجم او الوظيفة. في التصميم القديم واللي كان عبارة عن 7 مدرجات في الشرق والغرب، الارضي والاخير العلوي كبير الحجم والوسطيين مدرجات صغيره متعدده الوظائف، ولكن في التصميم الجديد الموضوع مختلف تماما، اصبحوا عباره عن 5 مدرجات، والثلاث مدرجات اللي في الوسط احجامهم متوسطه واللي بينتج عنهم الفهم الكامل للوظيفه. بالاضافه كمان للشمال والجنوب واللي كانوا عباره عن مدرجين ارض معتدل وعلوي كبير الحجم او بشكل ضخم، واللي نتج عنه في التصميم القديم عده مداخل بشكل كثير، ولكن في التصميم الجديد الموضوع مختلف تماما، واللي اصبحوا بشكل 3 مدرجات بدون مداخل تشوه المنظر، واللي اصبحوا طبعا 3 مدرجات منفصلين عن بعض تماما، وده اللي بيديك الجودة والفخامة بدون تشوهات. وارضية الملعب واللي ما كانش فيها تغيير جوهري بخلاف فقط الغاء المدخلين في الجهة الشرقية علشان يكون في انسيابية في الشكل واغلاق المدرج الارضي بالكامل. وعلشان تكون فاهم ايه اللي هيتم في الفترة القادمة في المدرجات الخرسانية بناء على التصميم الرسمي اللي امامنا، المدرجات هتحتوي على حزامين كاملين، واحد في المدرج الارضي واللي هيكون متصل في 4 جهاته بالتمام، والحزام الثاني واللي هيكون في المدرج الاخير واللي هيكون ايضا متصل تماما في 4 جهاته، يعني مش مفصول. اما المدرجات اللي في الوسط واللي هتكون مفصولة عن بعض، يعني الشمال والجنوب منفصلين عن الشرق والغرب لتعدد الوظائف والمهام. تعالوا نتكلم شوية عن التشطيبات الداخلية واللي هتتم في الفترة القادمة، بداية مع غرف تغيير ملابس اللاعبين واللي ما اختلفتش كتير عن الغرف اللي متواجدة في ملعب ابن بطوطة بمدينة طنجة، سواء في لون الأرضية أو الألوان الخشبية على الكبائن أو الخزائن الخاصة باللاعبين. وأيضا بنشوف في غرفة الجيم واللي متواجد منها نسخة أخرى في ملعب الرباط الجديد، وأيضا الألوان والخامات الخاصة بالتشطيب لغرف الاستشفاء أو العيادات الداخلية للاعبين. واما عن القاعات المخصصة للمؤتمرات الصحفية واللي بتكون مجهزة تماما واللي فيها ايضا نفس اللمسات الخاصة بملعب ابن بطوطة بمدينة طنجة، سواء بالتجاليد الخشبية المتواجدة على الحوائط او على السقف المعلق الابيض بالاضاءة الخافتة المسلطة على شاشة البروجيكتور في خلفية المتحدث او الصحفيين، وايضا مناطق الفي اي بي واللي فيها ايضا نفس اللمسات بالتجاليد الخشبية والسقف المعلق الهادي بالاضاءة الخافتة
لعدم ابهار العين وقت تناول الطعام في السهرات الخاصة بالمباريات. وايضا بنشوف هنا في المناطق الداخلية، وكمان بنشوف في مناطق الاستقبال الخاصة بالفي في اي بي، واللي تم وضع فيها لمسات من الزليج المغربي على النقوشات المتواجدة في الاسقف، وايضا التشطيب اللي على اعلى مستوى، واللي ما اعتقدش باي حال من الاحوال انه ممكن يقل في المستوى عن ملعب الرباط او ملعب ابن بطوطة. تعالوا نتكلم شوية عن التفاصيل اللي ظهرت في الزيارات الأخيرة والانفتاح وعملية التصوير على شكل موسع بعد ما كان فيه تكتم كبير على الأعمال الجارية داخل الملعب، واللي ابتدينا نشوف فيه أعمال داخلية والتفاصيل الفنية الصغيرة اللي ما كانتش ظاهرة من التصوير العلوي. بنشوف هنا أولا مع أعمال البنية التحتية اللي بتتم في نفس تزامن عملية الإنشاء الخاصة بالملعب. اتكلمنا قبل كده عن الغرف الخرسانية المتواجدة أمام الجهة الغربية، واللي هتكون خاصة بأعمال البنية التحتية واللي ليها بيتم عمل حاليا التوصيلات بالمواسير اسفل الابراج الخرسانيه علشان توصل الشبكه الداخليه للملعب بالشبكه الخارجيه العموميه اللي هيتم عملها في الفتره القادمه، بما ان المدينه بالكامل لسه منطقه حديثه. وايضا بنشوف عن قرب السلالم الداخليه المتواجده داخل الابراج الخرسانيه واللي بيتم عملها بطريقه التزريع واللي ذكرناها بالتفصيل في الفيديوهات السابقه، واللي بنشوفها هنا عن قرب ان معظمها هيكون مدفون داخل الابراج، والجزء الخارجي اللي هيكون مكشوف علشان تدي منظر مميز ورؤية واضحة للمنطقة الخارجية عبر الأبراج. يعني وانت طالع على السلم تقدر تشوف المنطقة المحيطة بالملعب سواء كانت ملاعب فرعية أو مناطق خضراء. وبنشوف كمان الفواصل الزلزالية اللي كانت بشكل موسع واللي تم تغطيتها هنا بالمادة المطاطية الاي بي دي ام، واللي هيتم وضع عليها في الفترة القادمة بروفايل من الألمنيوم علشان يحافظ على المطاط من انه يتمزق من أرجل الجمهور. وفي جزئية صديقي خاصة بالتصميم كنت مخليها للآخر علشان دي وجهة نظري الشخصية أنا، قد تختلف او تتفق معايا فيها وممكن تكتب لي رايك في التعليقات. ملعب الامير مولاي عبد الله هو النسخه المصغره من ملعب الحسن الثاني. تعال نشوف التصميم هنا والواقع هنا. المدرجين الارضيين في الملعبين واحد متصلين ببعض تماما، المدرجات الاخيره في الملعبين هم ايضا متصلين ببعض تماما وواخدين الشكل الممول، اما الاجزاء الوسطيه في الشرق والغرب فهم زي بعض تماما مع اختلاف تعدد الطوابق، وده راجع طبعا لان ملعب الحسن الثاني اكتر في السعة العددية، والمدرج الشمالي والجنوبي واللي واخدين نفس الشكل الجانبي للملعبين تماما للمدرج الثاني العلوي. ملعب الحسن الثاني بيختلف انه فيه مدرج اضافي نظرا للزيادة في السعة العددية، ولكن اعتقد بنسبة كبيرة انه تم تلافي المداخل الكثيرة واللي كانت متواجدة في ملعب الرباط الجديد، واللي صرح البعض من الجمهور انها كانت مشوهة المنظر، واللي تم تلافيها نهائيا في ملعب الحسن الثاني واصبحت بشكل افضل. يعني في وجهة نظري الشخصية ان الملعبين متطابقين تماما من الداخل بخلاف الطوابق الزيادة نظرا للسعة العددية الاكبر. يعني نقدر نقول ان ملعب الحسن الثاني هو النسخة المطورة من ملعب الرباط الجديد مع تلافي بعض الاخطاء الماضية، وده مش معناه ان ملعب الرباط الجديد هو ملعب سيء من الداخل علشان محدش يقولني حاجة ما قلتهاش. ملعب الرباط الجديد هو ايقونة افريقيا الحالية وفخر الصناعة المغربية والافريقية ايضا، ولكن هيكون النسخة المطورة والافضل في ملعب الحسن الثاني. ولنا اصدقائي تكون خلصت تفاصيلنا، وما تنساش لو بيعجبك محتوانا دعمك وتشجيعك لينا باللايك والاشتراك في القناة علشان يوصلك كل جديد من قناتنا. شكرا لمتابعتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.